السيد العمدة عمدة مدينة مراكش السي العربي بالقيد. اليوم كان لكم استقبال ديال السيدات أمل المراكشي لكرة الطائرة اللي حققوا الصعود هذا السنة للقسم الوطني الأول. الاستقبال له رمزية ودلالة كبيرة باش أنه نقولوا معنويا، باش انه هاد البنات باش انه يحسوا انه كاين اهتمام ومتابعه من مدينه مراكش. تحدثوا بالنسبه للاستقبال والكلمه اللي وجهت اليوم والدعم المعنوي وكانت مناقشه انه بالنسبه للدعم المادي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم احنا استقبلنا هاد جمعية أمل لكرة الطائرة ديال خصوصا للنساء، واستقبلناهم أولا بمناسبة الصعود ديالهم للقسم الأول والنجاح ديالهم. وحنا يعني كمدينة احنا يعني عندنا واحد البرنامج، واحد استراتيجية ديال تشجيع الرياضات كلها بجميع أصنافها. كنخصوا لها واحد القسط مالي كبير يعني لدعم جميع الفرق الرياضيه والجمعيات الرياضيه، وبالتالي يعني هذه واحد المناسبه لدعم التميز، حقيقه دعم التميز يعني ديال الجمعيات وديال الفرق. يعني اولا باش يعني يتشجعوا ويعرفوا بان احنا كذلك يعني كننتبهوا لهذه القضيه، لكل فريق ينجح في مدينه مراكش ويرفع رايه البلد ويعطي لمراكش ألقها التي تستحق. فنحن إذن نتابع يعني عن قرب يعني كافة الأنشطة الرياضية، ونحن على مقربة إن شاء الله من ندوة رياضية يعني ستكون على مستوى المدينة حول الرياضة في مدينة مراكش، نقارب بها يعني الطريقة التي سنتعامل على جميع الرياضات في مراكش من أجل دعمها، لأنها مهمة جدا يعني في المجالات الاجتماعية ومجالات الصحية ومجالات ديال التنشيط داخل المدينة. سي عبد الله ايتبا رئيس نادي امان الرياضي المراكشي لكره الطائره، اليوم خص لكم السيد العمده استقبال على شرف بنيوتات اللي حققوا الصعود الاسبوع الماضي للقسم الوطني الاول. سي عبد الله، تحدثوا بالنسبه لحيثيات هذا اللقاء والامور اللي دارت بينكم وبين السيد العمده، حنا تنشوفوا كانوا لحيتوا بزاف على الدعم المادي. بدأ دائما تنحاول نشكروا القناة ديالكم اللي الحق هي قريبة لجميع المراكشيين والصعيد الوطني، وحق هذه بديرة طيبة من السيد العمدة والتيوان ديالو، لأنه استدعانا واستقبلنا. بغى يشوف الفريق، تعرف على الفريق، بغى يشوف لي ريزولت اللي تحققوا، بغى يشوف شنو هما المتطلبات الخصاص للعام الماجي. حنا الخصاص راه تعرف جميع الرياضيين، الخصاص دائما هو الخصاص المادي، لان دابا حنا غاديين في التطوع حنا دابا تنفكروا من اجل باش نديروا واحد الميزانيه ديال السنه المقبله، وبغينا نوقفوا على الدعم ديال المنزل الجماعي ونشوفوا الدعم ديال الجهات اخرين. اكيد السيد العمده كان ايجابي بواحد الشكل كبير، لانه مشى معنا في الطرح وغادي يعطي التعليمات ديالو للجهات المعنيه. الا نستاهلوا شي حاجه راه غادي ناخذوها كيف قال. لا خصكم تستاهلوا، ماشي لا الا نستاهلوا، خصكم تستاهلوا. انا حققت الصعود من خلال الكلام ديال السيد العمده انه باش يكون دراسه باش يطلع الملف ديالكم، ولكن ما تقولش راه الا نستاهلوا خصكم الدعم، لانه شفنا المسيره ديالكم هذه السنه وكيفاش حققت الصعود وكيفاش عشتوا الامور. يمكن نقولوا ماشي صعيبه بزاف، ولكن الناحيه الماديه الله يكون في العون. صحيح، لانك قلت لك راه كاينين بزاف ديال الاخوان هنا تيتطوعوا، المدرب تيتطوع، لاعبات اخرين مخليهم الديور ديالهم يعني ما تنظنش غنبقاو في هذا الريتم هكا العام الماجي، وخاصه نجيبوا لاعبات اخرين. السيد العمده راه كان ايجابي، قلت لك في اللقاء ديالو. انا قلت لك اللي نستاهلوا شي حاجه ناخذوها. الحمد لله راه التعاطف ديال بزاف ديال الناس لمراكش اللي حق اللي تيتصلوا بينا، اللي على في جميع اللي الصفحات على عبر الفضاء الازرق. الناس الحقيقه معانا بغاونا نسيروا، بغاو هاد البنات، بغاو يدعموا هذا الفريق. العمده اليوم كان كي قلت لك فهي باش يستقبلنا وخصنا واحد الساعه من الوقت ديالو وندرسوا مع مجموعه ديال النقاط. هذا شيء ايجابي، يمكن ليه اللي يعطي ما هو ايجابي، ما يمكنش، لانك قلت لك اكيد كيف ما بكل الحال الدعم ديال السنه الماضيه غادي اكيد غنعاودوا نفوتوا، غادي نزيدوا، غادي تزيد شويه صحيح. وحنا راه مطلوب كي تنقولوا جميع الانديه الرياضيه راه مفروض عليها تاخذ واحد النسبه ديال 30% من
المجلس، وحنا راه عندنا بامكاننا نجيبوا 70%، لان ما يمكنش كل شيء يديروا المجلس ولا يديروا كاينين شركاء اخرين كاين. المهم حنا بغينا كيف تستافدوا انديه ديال كره القدم حتى كره الطائره، علاش لا؟ هذا راه مقاربه النوع، هذو راه نساء، هذو راه بنات، هذو راه طالبات، هذو راه بنت، راه خاصهم حتى هما يحسوا بانهم راه تيلعبوا من اجل هذه المدينه. شكرا اخ صابر.